يحب يسالك، تفضل امين، تفضل. سليم، حبيت نسألك، حكيتوش شوية مع المواطنين في حلب وشهادات المواطنين على اللي عاشوه؟ هل أنه فما شهادات متضاربة؟ هل أنه الناس الكل على نفس الرواية؟ هل معناتها حكيتوش مع المواطنين، اقتربتوش أكثر للمواطنين في الشارع؟ بالضبط، باش نكون امين، امين امتراوي، باش نكون امين في نقل الصورة ونقل التصريحات، وتو تشاهدوا التصريحات البعثاني المصورة هو هنا في حلب فما حاله من التوحد، العباد الكل متوحده، العباد تحكي على انه سوريا تمر بازمه وستمر هذه الازمه، عباد متمسكة بالحياه، فما عباد جات تحت بيوتها وبنات خيام، جاء تحت بيته مكسر، داره مهدمه، جاء بناء تحتها عشه كما كان ساكن تحت بيته. قال لك يا خويا انا مانيش باش نسيب بيتي ومانيش باش نخرج من حلب، حلب توا محرره، ما فيهاش قتال، ما فيهاش عناصر ارهابيه، محمية من طرف الجيش قاعد مسيطر على اهم النقاط ومداخل المدينة. العباد لهنا فما معنويات مرتفعة بشكل غريب، معناها تشوف حجم الدمار وتشوف معنويات الناس في المقابل تستغرب حقيقه، تستغرب. واضح، بعد شوية سليم انت.